هلو يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل سنة حبايبي. رجعت لكم اليوم مقطع اسطوري كثير كثير. فعاليتنا اليوم شباب فعالية اسطورية شباب، بس حبايبي بطلب من كل سرعة عم يتابع هذا المقطع شباب، ضروري ضروري انك تحط زر ال like وال share والمشاركة، لانه من يوم راح تشوف فعاليات اسطورية اسطورية على الاخير شباب. ولوز لوز حبايبنا، فعالية اليوم شباب ما بدي اطول عليكم اكثر من هيك. فعالية عبارة عن كل المتابعين بيدخلوا بالحفرة ال Mars Electric، okay، واخر شخص بيطلع هو الرابح اللي هو يربح ال Fire Pass. حبايبي شباب ما راح احكي لكم كل شيء صار بالفعاليه، شوفوا المقطع، لايكات، شيرات، ومشاهدة ممتعة. جو يلا يلا تعال انت تعال، هذا شو بيعمل هذا؟ يلا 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 اطلع لفوق، يلا يلا يلا. انبطاح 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 انبطحوا. هاي عم يجوا عم يجوا عم يجوا، خليهم. واحدة جاية واحدة جاية. شوف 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 واحد ماشي او واحد جوج جوج جاي. يلا شباب ما يقدروا ينبطحوا، ما يقدروا. انا فاتح فاتح فاتح، خليهم معلش خليهم خليهم يلا. المهم تنبطحوا، ما في مشكلة، ما ينبطح ما ينبطح ما يقدر. يلا شباب الحلوين، بس اعطيكم بس شفتوني عم بضرب على الهواء الكل يوقف ويضرب، وشخص واحد عايش، اي شخص اشوفه يطلع على ال container الازرق نديله تجلدوه. شباب شباب ماشي شباب، يلا هلا انتم جاهزين؟ نبلش شباب، نبلش نبلش. يلا 3 2 1 جو. يلا hit hit box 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 box، let's go box box. انزل، اللي بيطلع رح اقتله. ها ممنوع، انزل تحت انزل تحت يا ولد، يلا ممنوع. هذا شو عم بيعمل؟ انزل انزل يا ولد، اضرب اضرب ناري ناري حمادي. خليهم يجوا شوي نحط لهم ثلجات. انزل انت انزل، خليهم خليهم خليهم، لا حدا يقتل حدا. خليهم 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 خليهم، ويلي ويلي ويلي، هذا شو عم يعمل؟ انزل يا ولد انزل. box box، شو عم تعملوا؟ لا تحطوا ثلجات، لا تحطوا ثلجات، لا تحطوا ثلجات، خلينا نشوفهم. يلا خليهم، يلا انزل يا ولد. لا تقتلوا حدا شباب، انتوا لا حدا يقتل حدا. شيلوا ثلج شيلوا ثلج. قنابل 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 على. تم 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 تم، في بعده يا مخربين يا ولد انت وياه. شخص واحد عايش لازم يكون. فيها 35 دم. هذا الدم هذا الدم. اول هذا جماد. شوف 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 كيف بتخبي الاصلع، الاصلع بتخبي. انزل يا ولد. واحد اي هذا عبيني القنابل. تعال احمد، خلاص كفو. كم واحد بقي؟ كم واحد بقي؟ يا حمادي. حدا بيستعمل سلاح؟ شوف حدا استعمل سلاح ولا لا؟ فكرت حدا كفو. لا لا okay يلا يلا يلا، كسروا الثلج كسروا الثلج. خلاص بس وقف. يلا يلا، عندك تقتلني عندك تقتلني عندك تقتلني عندك تقتلني. لا لا اطلع اطلع يا اصلع اطلع. يلا بوكسوا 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 بوكسوا. الراس box. يلا كم واحد بقيان؟ اثنين. يلا يلا صفقوا لهم. شو عنده تصفيق هذه؟ صفقوا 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 صفقوا. اي ويلي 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 ويلي. يلا ال fight الاخير، ال fight الاخير. والكفو كفو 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 والله اسطورة اسطورة. player دول Free Fire هو هذا اللاعب الاسطورة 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 الكثير الكثير. انه هو، انه هو يا اساطير، انه هو الاسرع وال كنت كنعاود عليه في الراس. Oh my god, oh my god شباب والله اسطورية اسطورية يا ولد. خليه شو عم تعمل؟ خليه ليش عم تضرب يا ولد؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ نزل مهدي ويتبت. ايش بيك يا ولد؟ ليش تضرب يا ولد؟ ها؟ مهدي يا عيب شو عليك يا خالد؟ double victory ويتبت ما تشلل. الله والله كفو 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 عليك، كفو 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 كفو. كفو كفو قلبي كفو. شباب تعال معي تعال معي تعال، خلينا دقيقة بس. وصلوا قلبي، شوف تأكد. وصلوا وصلوا وصلوا. يلا حبيبي روح فعل ال fire pass عشان نشوفه عليك هيك جميل قوي. شكرا. طب دقيقة واحدة. يلا جميل، يلا حبيبي مبروك عليك. تم.